اشترى قلم هناك، يعني في السجن بقى لهم قلم، في السجن بقى لهم قلم بجنيه، وكان بيلم ورق السجاير بيكتب بيه الورقه دي، وانا كنت جمعت الورقه، يعني كاتب على كل رقم 1 2 3، انا كنت بجمعهم حتى جمعتهم في ورقه. يعني بقول لك حدث يوم الجمعه 28/1/2011 حينما كان عائد من عملي في شارع مكرم عبيد، وجدت عربيه ربع نقل بتنادي الدبه والعاشر، فركبت العربه بالأجرة، وقبل نهاية شارع مكرم عبيد فوجئت بالأهالي يوقفون السيارة، انهاروا ضرب، وأنا من كتر الضرب فقدت الوعي ولم أستفيق إلا في معهد المشاة الشرطة العسكرية في حي العاشر، وفوجئت بالإهانة والضرب أكثر من الأهالي والتأييد يدا وقدم بلا أكل ولا شرب حتى صباح يوم الأحد الموافق 30/1/2011، ووقفوا مقيدين الأيدي والأرجل أمام وكيل النيابة، وكان يكتب ولست أدري ما كان يكتب، وقال لي امضي، فقلت له على ماذا أمضي؟ فقلت بعزق ربى في ظهري فمضيت ولم أعرف على ماذا مضيت، وتم ترحيلنا إلى سجن الوادي الجديد يوم 12/2/2011 الموافق يوم السبت، ولم أعرف ماذا ارتكبت لهذه المعاناة والعذاب، فتوسل إليك أن تنقذني من هذا العذاب لأنه الظلم والحكم وصل إلى 5 سنوات، حرام والله العظيم حرام، انقذونا من مظلومين سجن الوادي الجديد. انا لما رحت لاخويا كتير قوي هناك ما يعرفوش ان هم موجودين هناك، كانوا بيكتبوا اساميهم على ورق السجاير، على ورق السجاير كانوا بيدوني اساميهم وارقام تليفونات اهاليهم، كنت بتصل بيهم اقول لهم يا جماعه روحوا ابنكم الوادي الجديد والحقوهم قبل الحكم ما يصد عليهم 5 سنين. كنت انا بسالهم بقول لهم يا جماعه انتوا ابنكم متاخد في حاجه؟ قالوا لي كان مروح في شغل ساعه حصل التجاوز، كان ممسوك يا ستي بسلاح باي مسروقات؟ قالوا لي لا. قلت لهم الحقوهم قبل يوم 28/3 الحكم هيصدق عليهم. ما هو الشباب دول اللي هيطلعوا البلد وهيخلوا البلد تعمر من تاني، ولا انتوا عاوزينها تخرب؟ كل واحد فيهم اللي بيقول 5 سنين 7 سنين و10 سنين بمناسبة ايه؟ حكم ايه اللي عليهم؟ ده لو واحد سرق مش هياخد 5 سنين. عاوزين يقولوا الشباب هي اللي بوظت البلد. ما هو مش عاوزين الشرطة تطلع هي اللي غلطانة، عاوزين الشعب هو اللي غلطان والشباب هي اللي غلطانة. القوات العسكرية هي اللي ماسكة البلد، طب ما تعدل البلد. لما انتوا الشباب عشان الشباب طالعة تقول كلمتها وعاوزة تاخد حريتها يبقى يتحبسوا؟ خلاص احنا لازم نعيش في الخوف على طول؟ احنا مش عاوزين نعيش في الخوف، احنا عاوزين حرية.